صباح الخير او مساء الخير عليكم، عاملين ايه؟ وحشتوني. انا مروه يحيى، انا ميك اب ارتست مصريه. وفيديو النهارده مش زي اي فيديو فات، فيديو النهارده سبيشال جدا ليه؟ لان انا بعمل ميك اب لاختي في كتب كتابها، فتعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. ودي انا دخلت معاها عشان اسلم عليكم في الاول. بعد كده ابتدينا اول حاجه بان انا رشيت فيكس بلس على بشرتها علشان اديها ترطيب لكامل الوجه. وبعد كده استخدمت كريم كلينيك، حطيت 5 نقط على المناطق بتاعة الوجه. وبعد كده استخدمت برايمر من لورا مارسيه، ده عشان يساعد الميك اب انه يقعد وقت اطول على البشرة. واستخدمت برايمر من ميك اب فريفر، الاصفر ده بيدي اشراقة للوش ونضارة طبعا عشان وجه العروسة بيبقى مرهق. وبعد كده استخدمت ماكس تروب كريم، ده كريم بيدي لمعة خفيفة تحت الفاونديشن، برضو بيساعد ان الوجه يبقى فيه نضارة وحيوية ويكون صحي. بعد كده دمجت كل حاجه في فرشه، وانتوا شايفين الوجه بعد البيز اللي انا حطيته بقى صحي ازاي. بعد كده ابتديت ان انا اداري الهالات السوداء باستخدام كوريكتور درجه اورنج من الايجيرل، حطيته تحت العيون على الهالات السوداء، واي غمقان على جناب الفم. واستخدمت سبونج فايبر علشان ادمج كل حاجه. وبعد كده استخدمت نارس كونسيلر، انا استخدمت 3 درجات. اول درجه استخدمتها هي ميديوم 2، دي حطيتها على الاورنج عشان اداري الهالات السوداء. وبعد ما حطيت الكونسيلر ابتديت ادمجه. وزي ما انا شرحت قبل كده في فيديو سابق موضوع الهالات السوداء، لو انت مهتمه هيظهر لينك فوق على اليمين، دوسي عليه هيتشرح لك موضوع الهالات من الالف للياء. وبعد كده رحت استخدمت فاونديشن من تو فيسد اسمه بورن ذس واي درجة لايت بيج، وحطيت كمان فاونديشن استي لودر درجة 1N1 عشان افتحها شوية. ودمجت كل الدرجات دي مع بعض على بشرة أميرة. وبعد كده رجعت بالبيوتي بلندر، طبطبت علشان اتأكد ان مفيش اي خطوط ظاهرة. وانا هنا رقصت، مش عارفة ما هو ده التفسير الوحيد لحركة ايديا دي، كنت برقص. وبعد كده رجعت تاني لكونسيلر نارس، استخدمت درجة ميديوم 1 ولايت، ودمجتهم الاتنين مع بعض تحت العين عشان انور المنطقة كلها اللي تحت العين عشان يديها مظهر صحي، وان هي نايمة كويس ومفيش اي ارهاق خالص حصل الفترة اللي فاتت، وده طبعا عكس الحقيقة تماما. وبعد كده دمجت الكونسيلر بسبونج، وانا اخترت ان انا ما اعملش كريمي كونتور عشان ما يبقاش طبقات كتير على الوجه. وبالنسبه لان انا عايزه اثبت كل ده، ما لقيتش احسن من شانيل باودر ان انا استخدمها علشان اثبت الفاونديشن بتاع اميره. وابتديت بمنطقه تحت العين، ثبت بايد خفيفه خالص تحت العين وبفرشه. وبعد كده كملت باقي الوجه عادي. نروح على الحواجب. حواجب اميره احنا كنا متفقين ان احنا مش عايزينها زي بعض، عايزينها شكل طبيعي قدر الامكان. انتوا شايفين حواجبها اوريدي واحد شكله واحد شكله، مديها لوك بريء، فانا عايزه احافظ على البراءه في وشها الى حد كبير. فاخترت درجه سوفت براون من انستازيا بروجل، ويا دوبك مليت الفراغات. يعني انا حتى ما حاولتش ان انا اخليهم زي بعض، يعني حاجه بسيطه. لما الواحد بيملى الفراغات الحواجب بتتظبط شويه، لكن في الاخر هتلاقوهم ان احنا مش زي بعض عشان وشها ما يبقاش مرسوم قوي ومحدد قوي. وبعد كده استخدمت من كريلان العجله علشان انضف تحت الحاجب، خدت درجه فاتحه، والحركه دي بتنور جدا تحت الحاجب يا بنات، خلي بالكم منها. وبعد كده اتنقلنا على العيون. اول حاجه لازم تحطي في شغل العرايس اي شادو بيز، انا اخترته من بنفيت، هو اسمه ستاي دونت ستراي. وبعد ما حطيته على كامل الجفن ابتديت ادمجه ببيوتي بلندر. وهنا تقولي للعروسه ما تفتحيش خالص عشان لو فتحت هترجع تعمل خطوط تاني بعد ما دمجتي كل حاجه. وبعد ما دمجنا ابتديت استخدم الاي شادو. طبعا انتوا عارفين الباليت المفضله ليا هي جاكلين هيل، خدت الدرجة الأورنجي المشمشي دي شوية، وابتديت أحطها في الكريس وأدمج. وبعد كده ابتديت أتقل إيدي بنفس الدرجة أكتر علشان أتقل اللون وأغمقه شوية في نفس المنطقة. وبعد كده حطيت على آخر العين خالص درجة بني فاتح عشان أغمق بس آخر العين عشان يدينا عمق. وابتديت أدمج كل حاجة مع بعض. وهنا قبل ما اشتغل العين من تحت حبيت ان انا احط من لورا مارسيه باودر تحت العين عشان احافظ على نظافة العين من اي تساقط من الاي شادو.
وابتديت اشتغل تحت العين. خدت نفس الالوان اللي انا اشتغلت بيها فوق، حطيتها تحت بفرشة بنسل صغيرة عشان اعرف اتحكم بيها. وبعد كده حطيت درجة اوف وايت فاتحة خالص على 3/4 الجفن، وحسيت ان هو مش مديني الانارة اللي انا عايزاها، فاخترت ان انا احط لها كمان جلاتر من فوريفر 52 درجة شوية على فضي، وحطيته ودمجته عشان يديها لمعة فوق العين. وبعد كده خدت برونزر من فيزيشن فورمولا وابتديت اعمل لها كونتور المناخير. برضو انا واميره كنا عايزين ميك اب سيمبل، ما يبقاش تو ماتش على وشها، ما يبقاش كتير، ما يبقاش محدد. فانا يا دوبك بس دفيت الانف ودفيت الوجه، ما عملتش يعتبر كونتور، يعني ما حددتش وما نحتش الوجه. وبعد كده رحنا للبلاش، اخترت درجة بيتشي من ماك، درجة خوخي كده بتدي للوش حيوية بدون ما يبان ان انت حاطه حاجات كتير. وبعد كده الهايلايتر اخترته طبعا من اوفرا، الدرجة برضو اللي على اوف وايت، علشان تنور الوجه. وانتوا طبعا شايفين ان الاضاءة اتغيرت، انا بعتذر لكم، بس الشمس ساعتها بقى كانت ابتدت تيجي علينا، فوش اميرة بقى اصفر شوية، بس هترجع تتعدل تاني الاضاءة. وحطيت كمان الهايلايتر على الدقن وعلى الانف وعلى عظم الخد. وابتديت دلوقتي بقى نقلت على الروج، حطيت لها كبيز الاول كقاعده تحت الروج ماك درجه تويج. وبعد كده رحت الباليت انستازيا وابتديت ادمج الدرجه دي بدرجه بيج شويه، لان اميره بتحب الدرجات الروز الفاتحه زي ما انتوا شايفين. وطبعا اخترنا ان احنا ما نكبرش الشفايف ولا نحددها زيادة على اللزوم، احنا اخترنا ان احنا نعمل رسمة الشفايف الطبيعية عشان ما يبانش ان في اي حاجة زيادة او اي حاجة مش طبيعية على الوش. وده النوع على فكرة مفضل ليا انا في العرايس، ان الميك اب يكون سيمبل وهادي، وده طبعا ذوق اميرة. وابتديت انضف الروج ورجعت تاني عملت الفاينل تاتشز للعين. ابتديت ادمج الاي شادو اكتر مع الوجه عشان تبقى سحبة العين بالاي شادو وداخله مع الوش. وبعد كده رجعنا حطينا الماسكرا من تو فيزد اسمها بيتر ذان سكس، طبعا الووتر بروف عشان العياط وحطينا فوق وتحت. وبعد كده حطينا رموش، انا اخترت رموش اسراء زناتي الاميره اختي في فرحها، وحطيت لها رقم 12 وتجنن، حددت عينيها ورسمتها وكملت لي اللوك. وهو ده الفاينل لوك بتاع اميره. اميره قالت لي انا عايزه ميك اب سيمبل، مش عايزه اي تحديد في العين، مش عايزه ايلاينر، مش عايزه كحل اسود، مش عايزه الوان غامقه، عايزه اكون عروسه منوره. وانا حبيت جدا الميك اب عليها، ويا رب انتوا كمان تكونوا حبيتوه. هي حبيته، قعدت تتصور وسابتني ومشيت بعد كده وخرجت تتصور بره الفوتو سيشن بتاعتها. انا حبيت اشارككم اللحظه دي في حياتي، ان انا اعمل ميك اب لاختي في يوم كاتبه كتابها، لانها لحظه عزيزه على قلبي، وانا احب اشارككم كل اللحظات الحلوه. ومستنيه رايكم تحت، تقولوا لي في الكومنتس ايه رايكم في مكياج اميره، تكتبوا لها الف مبروك. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وشير وسبسكرايب، ما تنسيش تشتركي في القناه. والمره دي انا مش هسيبكم على الفاينل لوك بس، انا هسيبكم مع مشهد انا صورته بنفسي، مشهد مؤثر جدا ما بين بابا واميره بعد كتب الكتاب. واشوفكم المره الجايه على الف خير. باي باي.